تحلب من عندي. هادشي ما كيعاودوش في واحد في يوتيوب، هادشي ديال الكامبات ما كيقولوش شي واحد في يوتيوب. هادشي اللي غنعاود لك غنعاودو لك لله في سبيل الله. شوف اخويا، صبر، تفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر. السلام عليكم. فيما درتي طق راق راق راك زقلتي شي لعيبة. ما خاصكش يعني راه ما خاصكش تزقل حتى شي لقطة. هادشي اللي كاين الدراري، الله يسهل عليكم. عاك شنو السي عماد؟ احنا غاديين الاخوان مقاتلين، جبنا معنا المؤونة وهي وانت انا جاي مع صاكا. والله الا عرقنا من دابا نحيد دابا الجاكيطه. لا ما تحيدهاش، غضربك البرد الزكاح. ماشي دابا تنطلعوا. انتما بدينا كنشوفوا ال view دابا. شوفوا المدينة كيفاش كتبان الاخوان. هذه هي نابولي، العمارة الاخوان داكشي. شوفوا الجبال، داكشي ناضي. ابا عماد وصاكادو ما كيتفرقوش. صاكادو والله العظيم بحال هكا غادي في الغاريه. انتما في الغاريه كيفاش كنمشي بيهم، كنشد التليفون هكا اقسم بالله حتى نمثل لكم. كنوقف كنريقل ال maps. زيد والله الا طحام اقسم بالله. وعرفتيهم اخي عماد، كتبان لي شي شوك ولا شي لعيبة والله الا كندخل هكا. انا ما يقول لك هادشي اللي كنقول راه ما كاينش، اقسم بالله الا هكا كندخل في الغابة. وهاد البلاصة راه مامنه الاخوان، كاينين الكاميرات، كاين كلشي كاميرات الاخوان. الا جاب الله صافي ريقلت ال maps عرفت فين غنمشي. كنشد الساق بجوج يدين مع راه دخل هكا وكنبدا داخل في الطريق باش كنتلاقى الجبده ديال الطريق وعارف راسي فين غادي. اما الاغلبية الطرقان فيهم الشوك، والشوك ماشي بحال هذا الشيء هذا. عارف داك الشوك، عارفتو ما كاين منين دوز. والله كندير الطريق ديالي في داك الشوك. والله الا بحال هذا الشوك اللي كاين في دوك الغابات. وكنشوف الاخوان لبس مزيان اللي قات ال cagoule، وان شاء الله يكون حنا باقي غاديين طالعين الفوق وغنبداو معكم عاوتاني الفيديو باش ما نطولوش عليكم، حيتاش اليوم غنديروا قصة على الرحلة اللي نجحت ديال الرحلة الثالثة اللي سهل فيها الله ووصلنا فيها لصربيا، وبدات صربيا عاوتاني بالمغامرات ديالها. نخليكم مع الفيديو، يلا سير على الله تحلي. المهم الاخوان هذه هي البلاصة فاش اللي شفتوا معنا في الفيديو بكلشي بالمعلومات ديالها. طحال الباكيط هذا هو واحد الصليب ديالهم، هادشي. المهم ها هو المؤونة، دابا غنضربوا المؤونة. مازال ما كملنا هاد الطريق هادي ولا كيفاش؟ لا باقي ما كملاش، عندنا مازال تقريبا واحد 500 متر. هاد القصة الناجحة داكشي علاش جينا نصوروها في هاد الغابة هادي، نقربوكم للواقع ديال الطريق، نحطوكم على ارض الواقع الاخوان نيشان. في الطريق يا اخوان والله الا كنتلاقاو شي حاجة بحال هكا كيكونوا حاطينها راسك بعض المرات باش يشوفوك واش تسي من الماء ولا لا. انتم هاد البنية التحتية في الجبال بحال هكا كنطلعوا. والله الا شفت الديكور وانا نشم الريحة ديال الغابة ديال بلغاريا. شوف والله الا بحال هكا الغابات ديال بلغاريا. شدني شدني شدني، شد الكاميرا نجربوك ابو عماد واش باقي عندك شي سوفل باش تطلع من هنا. كيفاش كنطلعوا في بلغاريا باش الناس يعرفوا. شوف الشوك، شد لهم الشوك اللي شدني في رجليا. بحال هذا الشوك كاين، شفتو كي داير؟ شوف الطريق كيفاش داير. ها سير ابو عماد، شوف الطريق كيفاش دايرة اللي كندوزو منها في بلغاريا. الحيط كاين هنايا، حيط ويلي بحال هكا، اقسم بالله بحال هكا حيط. وانت هكا طرقان عاديين بلغاريا كتمشى بحال هكا في الجبل، كتمشى هكا هكا في الجبل كتمشى. ها انا غندير هادشي يبان لكم عادي، ولكن بنادم اللي عيا في المغرب اقسم بالله ما يطلع في هادشي. صعيبة الصراحة، وماشي بلاصة فيها كيلو ولا جوج، 40 كيلو بحال هكا. ولا عندك عاوتاني التهويده كيخصك تهبط بحال هكا ضروري، حيت غتزاي ولا غتجيب الربحه. لا السلام عليكم. انا كنقول لكم كنحطكم في ارض الواقع، كنقول لكم كيفاش داير الطريق، وفي نفس الوقت كنقول لكم طحن وضرب على راسك. كنتي عيان اخويا، كنتي مريض، كان فيك الضيقه، كان فيك شي ماشي تاليه لا ما تمشي. صعيبة صعيبة. واحد كان كيجي فيه ولا. شوفوا الاخوان الداخل ديال الغابة كي داير. وباقي هادشي والله شوية والله عرفتي بحال هادي الا كانت في بلغاريا المومو راه عاوتاني في شي بلايص كيكون داكشي مسدود بحال هكا بحال هكا بحال هكا. صور لهم. وفين غدوز هنا الاخوان؟ فين الشوك العذاب؟ هكا خصك تطلع معاه، خصك تطلع مع الجبل. والبيسه تمشي دي فيها تشد البيسه ديال العسكر. العسكر راه ديما ساهله. الطبع يطلع داك الغابة يطلع داك الجبال ما يمكنش. ولا كيقلب على السهلة في الحراقه كيطيح العسكر. العسكر اش كيدير هو؟ كيبلاصي داك الكاميو في شي قنت كيمشي كيتكا ليه في شي بيستا شي لعيبة كيتكا. المهم كيقادو الكوان ديالهم، الا داز شي واحد شدوه ما دازش راه النهار ديالو تماركه. المهم يكون في الغابة هو زعما. المهم يدير ال service ديالو. ال service ديالو. مرحبا بكم الاخوان. المهم الطريق راه مقاده الاخوان، راه واخا هكاك. ها والله ما عرفت اش داك الشوتي. ياك ما كاينش بان داك التوت اللي براك بعدا. كيبان داكشي في الكاميرا، ديما الكاميرا كتكون مغيرة ديك الشكل ديالها حاجة. هو كيشبه داك التوت اللي براك بعدا. لا ماشي هو، كيشبه ليه. خرجت ديال سيرفيا كلينا في هاد التوت البري بلا عدد. واه Look this الاخوان. It's very beautiful guys. Yes. هنا القلعة. ازرق. Oh là là. ازرق ازرق. Oh là là ازرق. يا والله الا واعر كيدخل والله. واه. I like it this place bro. It's amazing. Yes. This is very place my friend. What is it? This is القلعة. This is Castello. جيبوا الماكلة هنا صاحبي. وراه الزيت صاحبي. الناس كيجيو ياكلوا هنايا الليمون. Ragazzi, ragazzi, guarda bene, un posto più bello, più bello, più bello ragazzi. Oggi parliamo video, vedi, che bella così. Oggi parliamo riguardo storia di Ahmed, da Turchia a Italia, per a piedi ragazzi. Ciao, ci vediamo alla prossima. Va bene ragazzi. بحال هكا كيتمشى بك الريبيري في الغابة. وصاحبي وسد الكارطه برا طيح وانت الزربانه صاحبي. سربي. فاش كنوصل نرابوزي كنمشيو شي بلاصة خاوية. كنرابوزيو بحال هكا في الغابة، كاين الشوك لاباس عليه كتهبط بحال هكا الاخوان، كتجبد الماؤونه ديالك كتختار منها. راه تحل ليا الطريق دابا. صافي كنهز معاك قرعه قدامي في بلغاريا. معلومة خاطئه. قرعه جغمالي فيها قرعه صغيرة هي اللي كتهز معاك، قرعه صغيرة باش ما يتقلوش عليك. الله يبارك، قطع الله ديال الخير. قطع الله ديال الخير. السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في هذا ال vlog اللي درتو لكم كمثال على الغابات ديال بلغاريا. مرحبا بالناس اللي بغاو يمشيو لتركيا، مرحبا بالناس اللي بغاو يدخلوا للغابات ديال بلغاريا، مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله اليوم غادي نصوروا فيديو ماضي كناضي كيفاش كنتمشاو في بلغاريا. اقسم بالله العظيم الاخوان، بالنسبة للناس اللي غيمشيو لبلغاريا ولا اللي كانوا في بلغاريا، الى هادشي اللي غيشوفوا ولا هادشي اللي شفتوا ولا هادشي ما كاينش. بحال هكا كتمشى الاخوان، كتشد ال sac ديالك كتعمرو بالماؤونه ديالك. شوف اخاي، شوف الشوفيات يكونوا صحاح، رجليك، المسائل، خصك تكون ناضي كناضي. صحاب كتمشى في الطريق، كتمشى في الجبل بحال هكا، الجبل هذا كتمشى في الجبل بحال هكا. سلمان غا صاحبي هذيك رايح ربين سميتو كدا ولا كدا. السلام عليكم يا اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غنهضر لكم على القصة الناجحة الاخوان. مرحبا بكم في القصة الناجحه، وتبع معايا الفيديو من الاول حتى الاخر وغتستافد منه، الا كنتي rebelle ولا لا كنتي باغي دير رحله بجوجكم. هادشي اللي كاين الاخوان، كنشكركم على التعاليق ديالكم وعلى les likes ديالكم وعلى التشجيع ديالكم الاخ ديالنا عماد. ان شاء الله يعني في هذا الفيديو هذا غادي يعاود لكم الاخ عماد يعني الرحلة الثالثة ناجحة ان شاء الله الى صوفيا. يعني المهم الاخوان خليكم مع الاحداث، نتمناو يعني يعجبكم يعني الاجزاء الاخرين، الجزء الاول والجزء الثاني، وخليكم مع القصة الثالثة ولا الجزء الثالث، يعني سميوه يعني كيف بغيتو. والاخ عماد ان شاء الله يعني تفضل السي عماد، عاود لنا القصة ديالك يعني كيفاش بدات من اسطنبول حتى وصلتي صوفيا. يلا السي عماد. دابا الاخوان شوف ركز معايا مزيان، بغيتي دير رحله لبلغاريا، باغي تمشي على الطريق ديال البلقان كما شفتوا معايا في اللقطات اللي صورت لكم. بالنسبة للغابه صافي داكشي واضح، بلا ما نعاود نقول لكم راه الغابة صعيبة ولا سهلة، داكشي كيعتمد على كل واحد وكيفاش جاي. ممكن تكون سموم وفيك السم، غتضرب ليا الجبل، غتضرب ليا كلشي، ممكن تكون معضل عندك العضلات صحيح ما عارف كيفاش دير، داكشي courage courage، داكشي على حسب. داكشي كاين الداخل ديال الانسان. شوف الاخوان، كاين اللي ما غاديش يصبر لك غير العرق، كاين اللي ما غاديش يصبر لك غير العطش، كاين اللي ما يصبرش لك النعاس بالليل ما مغطيش، حربي يضرب لك الجبال، ولكن خصو يدوش بالليل وينعس ويتغطى. الغابة واحد الحاجة اخرى، واحد ال niveau اخر، واحد الشكل اخر، ممكن تلاقى مع الماء، تشرب الماء، ما عجبكش الحال، بزاف ديال الحوايج في الغابة كيوقعوا. معليش الاخوان، هذه الرحلة هذه فاش خرجنا هذه الخطرة هذه خرجنا الحمد لله وصلنا لصوفيا بفضل الله، ولكن هذه الرحلة بدات بواحد الشكل في شي شكل. الاخوان ركز معايا مزيان باش تعرف علاش ال rebelle هو اللي كيدي ال groupe وكيوصلو، علاش ال rebelle عليه la marche كما قلت في الفيديو الاول. وفضل الله حتى هو راه سبحانه عز وجل فاش كدير الايمان ديالك في الله راه كتوصل. معليش الاخوان، واحد الدري كان خرج شي groupe وبغى يديه. هاد ال groupe هذا الاخوان كانوا فيه 5 ديال النفرات وهو السادس، كانوا غاديين واحد شوية دارها ما بانوش ليه جوج دراري، بداو كيديروا صحابهم هكا، قال لهم فين هما جوج دراري، قالوا لهم ما شفناهمش، هادشي مازال كاع ما دخلوا لبلغاريا، باقيين غير في الحدود ديال ما بين بلغاريا وتركيا، حطوهم الخطاف مع دخلوا للغابه باش يمشيو للحدود، دارها ما بانوش ليه جوج دراري، بداو كيقلبوا كيغوتوا الغوات والو ما بانوش، بحال تخطفوا. دابا هو والدرون في داك الظلام وزاد وتا هما طو ما هضروش. شوف انت لفه هربه. انا une fois ال groupe مثلا ما كنت غير نفر، une fois بان ليا ال groupe غادي ما بقيتش كنشوفو غنغوت، الدراري وقفوا، هو بقى غادي بيهم في الغابة في الظلام، غادي بيهم ما كيتلفت ما والو، حتى ال rebelle كيكون فيه ال défaut بعض المرات. المهم تهضروا لي جوج نفرات، قال لها هذاك اللي في تركيا، قال لي داك في تركيا صافي stopper تما حدا ال grillage، دير شي بلاصة مخبيه تما حتى نصيفط لكم اللي يجيب لكم ال power bank، نصيفط لكم يجيب لكم ال power bank والتليفون، او سميتو نصيفط لك نفرات، قال لي نزيد نفرات نصيفطهم لك تخرج. انا مشيت للدار عند هذاك فاش قال لي اجي، مشيت عطاني النقاط، قلت ليه هاد النقاط اللي غنخرج عليهم، ما خرجتش على النقاط الاخرين اللي كتخرج عليهم في الرحلة الاولى، خرجت اختاريت نقاط اخرين. قال لي صافي توكل على الله، النقاط صيفطهم للدراري، انا مازال ما عندي تليفون ما عندي والو، هذاك عنده نقاط اخرين داك الدري. وصلنا لتمايا هبطونا، حنايا كنا 3 ديال الجروبات، دونا 3 الطوموبيلات، وصلنا ال groupe ديالي يلاه فيه 4 الدراري اللي فيه في ال groupe ديالي، وخصني نطرق داك ال groupe الاخر اللي مجلي في الغابة، نطرقو ونديه معايا في الطريق. داك ال groupe الاخر ما غاديش ندي معايا ال rebelle، قلت ليه ما غاديش تمشي معايا. فاش وصلنا تمايا هبطنا هزينا السيكان ديالنا من الطوموبيل، بقينا غاديين في الغابة، مشينا حتى لعند الدراري، النقطة كان عندنا النقطة ديالهم، انا مازال ما عندي لا تليفون لا والو، الدراري كانوا خارجين جوج ريبيريا وانا الثالث، عندهم التليفونات، عندهم النقطة ديال البلاصة وعندهم النقاط كاملين. وصلنا تمايا شديت عندهم، قلت لهم هاد النقاط اللي قلت هذا كنخرج عليهم فين هما، قال لي ها هما، صدقوا حتى هما غاديين على دوك النقاط اللي اختاريت. شدوا التليفون صيفطوا لي النقاط، دخلت لهم قلت لهم صافي à l'aise النقاط راه حفظتهم، خصك تسجل النقاط باش ما تبقاش تخرج وتدخل الواتساب كذا. صافي حفظت النقاط في ال Maps، قلت لهم توكلوا على الله، قلت لهم سيروا سبقوني. داك ال rebelle لصقتو لشي groupe ولا لصق في شي groupe، المهم انا قلت لي ما تمشيش معايا، درت قلت لهم الدراري واجدين، قالوا لي قلت لهم راه تبعوني، مع تبعوني. طلع الصباح مع شافوا الفاطشه ديالي وجهي، سبحان الله العظيم، والله الا في الاول كنهضر معاهم في ديك الظلام وداك الشيء مازال ما شافوا وجهي، كي ما عرفت بحال بغاو يديروني في كرشهم. مع طلع الصباح شافوني كيف داروا اللعيبات الاحترام. مع déjà انا فاش كنت في تركيا كنت كنمشي مع هذاك اللي كيدبر على النفرات، دوك النفرات déjà شافوني جبت لهم المونتيف الحشيش، جبت لهم ما خربتها. المهم جبت لهم الحشيش وداك الشيء، الحشيش تدبر عليه في تركيا صعيب. انا كاين ساكن معايا، المهم خليها الله ديك الهضره. المهم الاخوان فاش وصلنا للدراري كانوا طلبوا الماء، حيتاش هما بقاو تما شي 3 ايام غير في الحدود ديال تركيا. كانوا في تركيا 3 ايام غير في الغابة ديال تركيا، معذبين هاد الدراري 3 ايام وبلا ماكله وبالجوع وبلا ما عندهمش، 3 ايام وهما تما. داكشي اللي داو معاهم بلا ماكلة. يضربوا به الرحلة، بداو كياكلوا فيه تما وبداو كيشربوا داك الماء تما. المهم الاخوان طلبوا l'énergie، طلبوا الماكلة شويه، طلبوا l'énergie، مورا l'énergie وطلبوا الماء حيتاش هذاك الريبيري قال لهم الماء بعيد، وطلبوا الكارو. دينا لهم الكارو وال énergie والماء ما ديناش. وصلنا لتما عطيناهم الكارو داكشي علاش قلت لكم عربطوا، بداو كيغوتوا الماء فينا هو الماء، بداو كيغوتوا مازال ما شافوه جيو داكشي، بداو كيغوتوا فينا هو. قلت لها قلت لهم واش دابا بغيتي الماء؟ الماء كاين هنا. وهذاك الريبيري كان عمر لهم الراس، قال لهم الماء بعيد خصو يجي الماء كذا. عاود والو ما طيقونيش، وانا نجبد المعلقة من ال cartable كان عندي كناكل بها الشوكولاطه انا في الرحلات ديالي، وكناكل بها اللوبيا، عندي معايا اللوبيا. صافي جبت المعلقة درتها في الجيب ديال الجاكيطه، سديت عليها وقلت لهم يلاه نضربوا ال grillage. ضربنا ال grillage دخلنا للغابه، يلاه ضربنا واحد 40 متر بدا كيبان لهم الماء، قلت لهم تبعوني. والجروبات الاخرين تلقيناهم كيشربوا في الماء، هذوك اللي جينا معاهم ما بغاوش يشربوا الماء ديالهم، بغاو يعمروا الماء تما ويزيدوا يعمروا في كرشهم ويزيدوا. صافي وصلنا تما جبت المعلقة، قلت لهم شكون اللي كان كيقول لي الماء؟ قلت لهم هاك يلاه شرب الماء بالمعلقه. وهو كيضحكوا، قلت لهم والله يلاه حنا نتوكلوا على الله. شدينا الطريق جبدا الجروبات صافي، قلت لهم وقفوا تيمشيو الجروبات، قلت لهم وقفوا، بداو كيديروا عابر ما كيلقى الماء. ديما انا تليت، ديما انا الاخر، ديما خليتهم تدازوا داكشي. قلت لهم والله زيدوا تبعوني. بقيت عرفت اش درت لهم؟ او ضرب داكشي انا وضرتو، مشيت انا النقاط كاينين هنا، مشيت هكا وعاودت رجعت. علاش؟ دوك الجروبات بغيت ما نشوفش باقي الحس ديالهم انا ما يدورونجيونيش. مشيت غرقت في الغابة لواحد الاتجاه واحد الشويه، انا نقول لهم عاوتاني الدراري تبعوني ونرجع للاتجاه عاوتاني فاش كاينين النقاط. قلت لهم والله جبدوا عليها وطلع عليا الصباح. خصك الغابة تغرق مازال ما طلع عليك الصباح. انا طلع عليا الصباح حيتاش ديك الضربة اللي ضربتها باش نتوضر مع الجروبات، ما بغيتش انا نشوف الريحة ديال الجروبات حيتاش غيدورونجيني داكشي الصراحة. المهم الاخوان بالنسبة للناس اللي غيديروا سميتو، اللي غيديروا التسليمة وغيكونوا الريبيريا، طريق طحن الطريق، شد النقاط ديالك، تراسي النقطه، قرب النقطه، طحن طحن طحن، ما تزككش، ما تمنيكش في الطريق، حيت باش ما داك تلوى في الطريق وداكشي باش ما غتشد. باش ما غتشد طحن الطريق ديالك، الريحة ديالك تشمات هنايا تولي انت لهيه، فهمتيني؟ طحن الطريق الاخوان وربي يسهل اي واحد. المهم الاخوان بقينا غاديين في الغابة، المعاناة باش بلا ما نعاود لكم، باش نختصر لكم عاوتاني ال plan. دخلنا للغابه بديت كنهضر مع هذاك اللي في تركيا، طق طق صق، وحنا نجبدو بنادم باغي يمشي ديك الغابة، وسي نفس الحاجة خص نورك عليها، ما نمشي بديك الغابة. سير صحيح اصاحبي، سير صحيح، ما تكونش فيك شي شوفيه معوجة، ما يكونش عندك شي كتف كيضرك. حيتاش علاش كتوقع ليا بزاف مع الدراري، كيضرني هنا، انا كنموت، بلاتي نكمي، بلاتي نشرب، بلاتي ندير، داكشي كامل وما خدامش في ديك الغابة، ما خدامش فيها ديال بلغاريا كاع، ما خدامش فيها داكشي كاع الغابة ماشي ديال بلغاريا، ديال بلغاريا خاص حيت يشدوك العسكر يردوك لتركيا. فاش كيردوك لتركيا راكم عارفين العذاب ديال تركيا. المهم غاديين الاخوان كنتمشاو 3 ايام 4 ايام 5 ايام وصلت للنقطة. وغنقول لكم هاد الرحلة راه بشي شكل، راه ما الهربه يفن. الحمد لله وصلنا خرجنا من الغابة وصلنا للحرث، وبدا الحرث بالنهار وسميتو كتسمع الصوت ديال الفلاحة في الحرث، كيكونوا الفلاحة والشمس والحراقيه. ومع الدراري اللي كنت غادي معاهم نعاود لكم في الغابة، وصلنا للغابه وصلنا للويدان، قلت لهم عوموا، قلت لكم déjà قلت لهم عوموا، عاموا لبسوا عاوتاني حوايجهم، غاديين ناشطين في الغابة وفرحانين، والله الا فرحانين. التعامل اللي كندير مع الدراري يا سلام، كنضحك معاهم وغاديين فرحانين، كناكلوا شوية شوية، زيد زيد. وصلنا للنقطة قال لي هذاك لا. قال لي هاد النقطة هادي ماشي هي، قال لي خصك تبدل النقطة. النقطة اللي غتحمل منها كاينه هنا. وصلنا نقطة التحميل، قال النقطة اللي تحمل منها كاينه هنا، راه هذيك النقطة ما بقاتش محروقة واقيلا. قال لي النقطة ما كايناش، قال لي بدل تما، حيد من تما. بالليل بقينا غاديين الاخوان، بالليل كنتمشاو ديك الليلة شي 11 كيلومتر باش بعد ليا النقطة. قال لي غتمشي هنا باش غادي يهزوك شي وحدين بسميتو، المهم هنا باش غتهز. قال لي غتهز من هنا. وفي الليل والحرت، راك عارف انت الحرت كيفاش داير، الحرت الغيس، لا الحرت لا فيه داك قطع بالماكينه وفيه داك قطع بالماكينه الحرت صعيب داكشي. المهم الاخوان انا اختصرت لكم في هذه القصة ال maximum باش ما نبقاش نطول عليكم، حيت داكشي سمعتوه، داكشي ديال الغابة سمعتوه. المهم الاخوان داك الحرت اللي كنا ضربناه بالنهار ماشي هو هذا الحرت، هذا الحرت معري داك ديال النهار، باقي كتكون مغطي في وسط نوار الشمس، وكتكون مغطي في بزاف ديال الحوايج. داك الحرت ديال الكبال ونوار الشمس كيكون مغطي، كتمشى ما كتبانش من البعد. هذا كان ديال الفارينه وكانت مقطعه، وكان بالليل، ولكن القضية كانت بالليل، وكانوا دوك الرولوات ديال الفارينه محطوطين فوق الحرت، وانا خصني نقطع واحد ال chantier باش ندوز لطريق اخرى. عطاني واحد 11 كيلومتر خصني نقطع لطريق اخرى، وفي الحرت انا كندور 100 صافي. بدينا كنديرو وباش تعرف بلي سبحان الله العظيم فاش كيبغيك الله توصل الطوموبيل، اقسم بالله الا كنسمع الطوموبيل غادي جاية منين، وخص ضروري النفر يسمع للريبيري، قال ليه هبط هبط، كنقول لبنادم هبط، هو ما سمع الطوموبيل ما سمع والو، كيقول لك لا اش غنهبط، ما تسولنيش اصاحبي. ولا كاين كيوقف كيدير ها، انت كديرها كتخبى، هو دايرها. انا اش كندير؟ كنجري كنتخبى شي ورا شي لعيبة، كتبان لك الطوموبيل دايرة وهي دوز صافي صافي صافوني مرة ماشي جوج، كنقول لهم هبطوا كتجي الطوموبيل صافي، ولي دا كنقول لهم هبطوا كيهبطوا. المهم حنا نوصلوا للطريق، والطريق ممكن تجي خصني نقطع الطريق، والطريق هذاك الشيء معري، خصني نقطع للجهة الاخرى بلا ما تشوفني الطوموبيل. قلت لهم الدراري تفرقوا الدراري، عطا كل واحد مسافة للاخر. قلت لهم باش جاب الله، لا جاب الله كاع ضرب على ال groupe غادي نطيحوا، جاب الله ضرب على واحد ما يجي يشوف الثاني تنهبطوا، طيبط، حيت انت كتشوف غير في صاحبك طيبط، فهمتي؟ لا بنتي كاع ديك الساعات انت غيقول هاي واحد هذا اش بيدير بيه، واحد هذا ما يتسوقش ليك، ما يقول واقيلا كنتخيل، ولكن يبان ليه groupe غتفرشها، يوقف غيضرب عليكم بالضو، يعيط لكم البوليس، حيت هما كيشدوا عليهم الفلوس. المهم سهل الله ما شافنا لا طوموبيل لا والو، قطعنا ديك la piste داك ال chantier قطعناه، دزنا الطريق الاخرى وغاديين في واحد الطريق لافان. عطاني واحد النقطة، ديك النقطة مشكلة فاش قطعت الطريق عطاني نقطة، قال لي خصك تدوز لهنا، كنتكونيكطا معاه، باش ما كنتكونيكطا معاه كيعطيني نقطة بعيدة على الاخرى. خايب بحال هكا. قلت ليه يا صاحبي عطيني نقطة صاحبي وقول لي فين، صافي السلام مرضت انا. عطاني النقطة وانا مشيت تميت غادي للنقطة، وانا نبغي نقطع واحد الغابة صغيرة، حيت خصني نقطع لديك الجهة تما فاش كاينه النقطة اللي قال لي هو، نقطع لواحد الحرت اخر ونقسمها، داك الحرت مقسمة واحد الغابة صغيرة، ماشي غابه ولكن كبير داك الشيء، فهمتيني؟ حنا المغاربة كبير عندنا داك الشيء، في المغرب ما كاينش، ولكن تما كتسمى غابه صغيرة ومسدود داك الشيء بالشوك، ما كاين منين دوز، دير الطريق خصك جنوي وخصك منشار باش تدوز تما. بقيت كنشوف في ديك الغابة، كنشوف ما كاين منين دوز، الطوموبيلات كيجيو خصك تهبط، وانا نمشي قلت للدراري فاش غادي نمشيو نجيبو ليها الطور على هاد الغابة، ديك الغابة كلها جبت ليها الطور شي 5 كيلومتر ضربت عليها، 5 هكا شي 10 كيلومتر زدتها، وانا نمشي للنقطة. قلت لها انا وصلت للنقطة، وصلت لها مع 5 الصباح. قال لي صافي وصلت للنقطة، تسنى غتجي الطوموبيل. عطاني الخطاف، عطاني النمرة ديال الخطافه، كنت كونيكتا معاهم. قال لي فين كاين؟ قلت لي كاين هنا. قال لي واخا واحد الشويه غتجي الطوموبيل تهزكم. قال لي نصيفط دابا، راه نصيفطو الكشاف، كيسميوه هما الكشاف، داك اللي كيشوف الطريق ما كاين خزن ولا والو، كيدور في دوك الفيلاجات، كيقول لي راه كاينين في الطوموبيلات وناعسين مخزن، يعني فا غادي دوز شي طوموبيل كيعرفوها دازت، يعني كيكونوا في الطوموبيل ناعسين وكيكون واحد فايق، كيديروا بالنوبه، قال داك اللي فايق كيفيق الاخر. صافي ما هزوناش. قال لك الكشاف، راه عامرة الطريق كدا كدا كدا. قلت ليه ناري وقت ما كدوز الطوموبيل كنقول الدريه هي واقيلا هي هادي الطوموبيل ديال الخطاف هي هادي، وكنفرح فاش كدوز الطوموبيل في ديك الطريق والو تقول. فاش كتجي الطوموبيل كتمشى بشوية، وكيتمشاو هما بشوية دوك البلغاريين، كيتمشاو بشوية في ديك البيستات، ما كيجيوش عافطين، كتقول ناري هي هادي هي ديال الخطاف. كتكون فرحان. كتكون فرحان. توصلتنا ديك 6 الصباح صافي بدات الشمس كتبان، قال لي الاخر رجع للغابه. ناري كفرت، واش انا ما نتحملش نرجع للغابه؟ كنتفكر ديك اللقطة ديال ترجع لتركيا والعذاب وانا ما عنديش الماكلة، سالت لي الماكلة الجوع. قلت بلادي بلادي، قلت للدراري رجعوا حنا غاديين في الطريق، بان لينا واحد البرقوق وراه حامض، اقسم بالله تعطيه ليا دابا وتعطيني يعني الفلوس لا داز ليا بالله، والله ما يدوز، تعطيني الحامض يدوز وما يدوز داك البرقوق. الجوع والله الا طاح عليه الدراري، قلت ليه تاكل الربيع. البرقوق البرقوق، هاد الشجرة ديال البرقوق. وبان لك الدراري اش كيدير معنا، خزنته في واحد البلاصة واش درناه كي كيبان لي البرقوق خضر، الطرف كيتسلق براق شاق فاق كيسرط، هذه كيسرط وهذاك الشيء تاكل والله يدير لك تسمو، وكيشربوا عليه داك الماء ديال الشجرة، داك الماء موسخ، وغادا دايزه دايزه. وانا بقيت كنهضر مع هذاك، قلت لي صيفط لي الماكلة، قال لي انت صاحبي لا ما قادش على الغابة، شوف اش مزوزين حنا، وقال لك ما قادش على الغابة، قال لي انت لا ما قادش على الغابة بقى حدا امك، والله الا هكا قال لي بقى حدا الوالدة ديالك وديك الساعة غتاكل وغتشرب، قال لي بقى حدا امك اذا ما غاديش تاكل. قلت له انت راه صاحبي راه حنا راه بقات عندنا الماكلة، راه بقينا من البارح بالجوع وجايين من البارح بعطش، ما بقى عندنا والو، صافي سالينا المؤونة سالات. اصلا الدراري راكم عارفين ال plan ديالهم بقاو 3 ايام حدا الحدود، المؤونة سالات وفي الطريق اقسم بالله العظيم الا اختصرت شي حوايج راه الهربه، الهربه صاحبي. واحد جا معنا واحد السيد ضعيف، غتشوفوه في الفيديو فاش وصلنا لصوفيا راه صورتو ضعيف، هو باش سبق حط الكارو كيكمي بزاف، راه اقسم بالله الا الكرش ديالو بحال فيها بوم زويبه كديرها وطاحت تنشر ليها في وسط واحد البلاصة. وانا كندير التعامل ديال الرب المزيان، ما كيديروش الريبيري، ولكن انا كنتعامل بالفن، كنوقف كنقول لهم وقفوا هنا هاد البلاصة هادي، طمأنيت ليها وقف ارتاح مع راسك، والتنشار بدينا كنديروا ليها الماساج وبدينا كنداويو فيه، صافي قال لي ارتاحيت شوية تنفست، قلنا ليه وبقينا كنعطيوه الماء وكنعطيوه اللي عنده شي تميره كيعطيها ليه. وصل بعد ذلك الدري وصل كلها وصلنا صوفيا. السلام عليكم نفرات فهد ابو عمر محمد المغربي في صوفيا في تاريخ 18/2023 شهر 7. dédicace خويا فهد ابو عمر. dédicace خويا فهد خويا عمر، dédicace محمد المغربي 18/7/2023. dédicace ليك خويا محمد المغربي وفهد الجزائري. dédicace خويا فهد تحياتي. dédicace خويا فهد وعمر المغربي محمد المغربي فهد ابو عمر. dédicace خويا فهد ابو عمر تحياتي محمد المغربي. كل شيء تمام. dédicace خويا محمد خويا فهد احسن تعامل. تحياتي احسن تعامل تمام تمام لصوفيا تاريخ 18/7/2023. اللهم يسر ولا تعسر. صافي اوروبا وصلنا هنايا. وصل الحمد لله. صافي الاخوان، شوف اخبارهم ما عرفتش، المهم ما كنا وصلوا، المهم وصل الاخرين وصلوا، المهم شي وصل ما عرفتش كلشي واش وصل. المهم الاخوان قال لي حدا امك كذا كذا الصباح، بديت كنطفي التليفون كنعيط عليه فاق برصتو شوية، قال لك لي الماكلة راه طلقات لنا الجوع. ربي سبحانه عز وجل قاد لينا ال plan مع واحد، قاد لينا هذاك الحراق هضر مع واحد البلغاري، حتى انا عشوركت عليه باش يجيب لي الماكلة، عرفتو كيعرف بنان تما في بلغاريا، كيتعامل مع بنان فهمتيني. جاب لينا واحد البلغاري جاب لينا الماكلة حطها لينا تما، حط لينا الماكلة، قال لي سير خرج، هو عيط عليه قال لي عماد سير تجيب الماكلة راه يجيبها لك هذاك، راه يكون جايب واحد الكروسه وشد عنده الماكلة. جاي هذاك بالكروسه والله ما سمعته بالرب، وقيلا جاي في البيستا والله ما عرفت، ما سمعتش الصوت ديال الكروسه. درت ها واحد شوية، انا قلت لهم راه وصلت للبلاصه، باش كنصور ليه قلت ليه راه وصلت للبلاصه راني في البلاصة كذا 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 كذا. واحد شوية ويقول لها يلاه سير سير، صيفط لها message قال لها سير سير راه هذاك البلغاري راه حط عليك في القنطرة، تحت القنطرة حط لك الماكلة تحت القنطرة. درتها بانت لي القنطرة وانا نمشي ليها، درتها وديت بان لي الماكلة وطلع الكنز. والله الا تحط هذيك الساعة الفلوس غنطيح على الماكلة وما نطيحش على الفلوس. راه هذيك كتسمى كتعتق الروح ديالك، راه راه واحد المنظر لفان كتبان لك الماكلة ومزوق داكشي وداكشي جديد وفي الارض، وكيبان لك جوج بريكات طايحين، ولا جاب ثلاث بريكات، جوج بريكات طايحين والكارو ودوك hot dog داك الكاشير الرقيق، وكيبان لك داكشي ناضي، والفرماج داك الفرماج ديال العلبات والمطيشه عادية صاينه، داكشي ناضي، والخبز والبيموات، راه العواصر سميتو ديال الليمون. والماء وانت ضارك العطش. والله ما شربت، والله ما قصدت داكشي، بالله دقت شوية شوية في الحاجات، دقت شوية شوية وزيت داكشي بوحدي، درتو حيت حوايجي. انا مشيت في الصيف، البرد كيكون البرد بالليل وكتكون الشتاء، ولكن الصيف سخون الحال. حيت حوايجي بقيت عريان، بقيت بواحد التيشيرت والله كاع الشوك شرق ليا اللحم ديالي باش نوصل داكشي للدراري. حيت الجاكيطه ديالي شي وحدين قدروا داكشي، شي وحدين معايا قدروا داكشي، شي وحدين ما قدروا غرام من داكشي. زيد داك الماكلة بوحدي هز داكشي، ما حيتاش باش نمشي نعيط على الدراري ما عندهم لا تليفون لا والو، باش نمشي نعيط عليهم ونرجع عاوتاني ديك البلاصة كاين واحد ال risque كبار من انني نهز داكشي بوحدي وفي داك الغيص، ودايز في واحد الغيص، عرفتي واحد الغيص كاين مع كاين تما واحد الواد ناشف، الواد ما فيهش الماء الصيف، الواد ديال ديك القنطرة، ديال ديك القنطرة زيد داكشي في داك الغيص ديال ديك القنطرة غادي مع القنطرة، ديك القنطرة دايزه وسط ديك الغابة فاش reposer الدراري، وبقيت غادي في داك الخيص وداك الشوك وخصني ندوز، وداك الواد طايحين عليه شي شجري، خصك كيفاش تطلع ديك الشجرة وتهبط لديك الجهة، وداك الشي الشجرة كيفاش طايحين سادين الطريق، الشجرة بالجذور ديالها بكلشي ساده الطريق، خصك تطلع ديك الشجرة وانت هاز تدخل طرا باش تطلع مع الواد كتزلق ويهز معاه تقول غادي بداك العذاب وعينيا شوية تمشي ليا والجراح. وصلت الدراري مدمر، انا وصلت لهم حطيت داكشي درتها، قلت لهم بلاتي انا اللي غنعطيكم هادشي. بدا واحد انا مدمر، بدا واحد يا سربينا صاحبي تلقنينا ناكلو كدا واحد البروش، انا شي 17 عام صغير فيهم، واحد الصغير هو اللي ميكرو فيهم كاع واحد وجدي، هما بربعه هم وجده من وجده، ولكن هذاك ميكرو واخا مدمر. نط قلت ليه غتسكت لا غادي نجبد مع امك ورنطفي قلت ليه ما كاين لا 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 باق، وانا نشعل معاه شاف واحد التسريفيقه ما عمرو شاف بحالها. قالوا لي الدراري لا الله يهديك اصاحبي كدا، وعجبت فيه شي وحدين قال لي عجبتينا فيه، شي وحدين اخرين دوك اللي تلاقيت معاهم في الغابة باش ماشي صحابهم قالوا عجبتيني فيه حيتاش اصلا فيه العياقه من ال départ. طفيطو قال لي هذاك صور لي الماكلة، عطيت للدراري فرقت ليهم كنقتصد على الماكلة حيتاش ما عرفتش امتى غنتهز، ما بقيتش كندير الثقة، كنقتصد للدراري على الماكلة كدا، خذ انت هادي كدا كدا، واحد شوية كبيت لهم العصير شوية شوية، كبيت لهم الماء شوية شوية، قسمت داكشي نضبط داكشي، ولكن مزيان مزيان يعني هاد الترفيقه لعبات الدور. oui صافي درنا الاخوان ال plan الماكلة، واحد شوية هو يقول لي صور لي الماكلة، وانا جبت التليفون قلت ليه ها هي الماكلة وصلتنا، كلشي مزيان، كلشي الحمد لله، كلشي بخير وعلى خير. هو كيعرف الدارجة مغربية. لا كنهضر بواحد اللهجة كنتقل شوية، هي الماكلة وصلتنا بحال الصحراوي عندي. السلام عليكم. المهم هي الماكلة جاتنا، نفرات فهد، كلشي نون كلشي هون، الماكلة تبارك الله الحمد لله، الماء جانا، العصير جانا، الاولاد تمام، نتسناو التحميل ان شاء الله العشية. تمام تمام. dédicace خوك ليا فهد، تحياتي. انا كيفاش غنشد راسي هكا؟ تمام اخويا فهد، الله يعطيكم الصحة الدراري، ان شاء الله اليوم نتحملوا في العشية. المهم سيدي صورت ليه الماكلة، شديت راسي شي شوية، صيفط ليه فيديو ناضي داكشي، والله الا الميني باش غطيت الملاطه، اقسم بالله الا باقي عندي، جبت جوج مينيات من المغرب، والله الا باقيين عندي، وغطيت بهم الملاطه داك الميني باش تبرد. الميني باقي جديد نقي، جبته من المغرب، باقي عندي هنا. جبتيه معاك؟ والله الا باقي. راه بحال هادشي علاش كنقول لكم جيبوا معاكم المينيات ديالكم، جوج مينيات، باش جاب الله مشيتي لل camping دوش تلقى باش تبدل، فهمتينا الاخوان؟ جوج مينيات، الدوني، الملابس الداخلية، التقاشر، هادشي بلا ما نبقاو نعاودوه، باش بلا ما يبقاش يقول لك لا هذا دا معاه ميني ولا ما داش، غتبقى بلا ميني نهار تبي تدوش في تما تلبس السروال الصك. المهم جوج لبسات، هادشي كامل وراه صافي. المهم الاخوان قال لي راه غيجيو شي كرارس كيهزوكم، امشي في الكرارس اصاحبي. كرارس زاد كراس ضربوا بينا عاوتاني مسافة، ضربوا بينا وكيفاش؟ l'autoroute. واش نتوما كتبانوا في الكرارس ولا كيفاش؟ لا الكراس بالليل. بالليل وكنتخشاو في الكراس ما كنبانوش، صافي داونا في دوك الكرارس. اسيدي الكروسه فاش كيتمشى العود، الكروسه عندها العود والعود طرا. بقينا سيدي غاديين النقطة ديال الكراس، قال لي غتسمع موراكو موراكو، غتسمع غتقول لهم موراكو موراكو، غيقول لك موراكو موراكو، تجريو لعندهم تركبوا. قلت للدراري وقفوا، هذا ال système ديالي عاوتاني بوحدو، جبت ديك الماكلة قلت لهم كلوا. دابا ما كاين برا شبنا الماكلة كلها ضربناها دقه وحده. راه غضربوها. صافي طفينا ديك المولاطه ترى الهبري. شحال فيكم؟ 8 8. ديك الماكلة ضربنا ديك الماكلة كلها 4 4 4 في الكرارس. باغ الرقص تشرب الماء كاملو بزاف ديال الماء. شي 3 البيديوات ديال الماء فيهم 3 اطرو 6 اطرو 710 و 3 القراعي ديال الموناضه فيهم 2 اطرو 2 اطرو داك العصير ديال داكشي قليل بالنسبة ل 8 ديال الناس. المهم شحال ديال داكشي كامل الخبز وداكشي ضربناه صناف داكشي والله حتى صافي جا هذاك الدراري شبعتو قالنا بخير ديهم تخباو ريحو هنايا. بدي كنتكونيكتا مع هذاك قال لي هما كيجيو تسمع مروكو خرج عندهم. ملي كنسمع عاوتاني كراس جايين بالليل ما جاو عندنا حتى بدا الباش كيطيح بالليل. بديت كندير كيبانوا ليا قالوا مروكو البلغاريين. قلت لهم مروكو خرب العادل. انا قلت لهم كيجريو بداو كيجريو وكيمشيو للكراسه الاولى الوجدين طاحوا في الكراسة. قلت لهم سير هانيه. بدينا كنجيو حنا الكراسة الثالثة الكراسة الثانية ركبنا في الكراسة الثانية صدقات الكراسة الثانية هذه غادي لقدام. غنبقاو اللور غادي الكراسات شحال كيجريو هذا والعودان داكشي ناضي صحيحه. وترى العود الربيع لاقي الربيع لاقي ما ياكل تما العرف في بلغاريا لاقي الزرع لاقي كلشي كاين تما في بلغاريا. كلشي الفلاحة على الجد 10 تصرا الفلاحة باش خدام ما عندهم لا بحر لا عندهم لا فوسفات لا عندهم والو. عندهم الفلاحة عطيهم الله الخير. الفلاحة دو غادي بينا داك العود داك الطرقان عرفتي فاش كيطلع في البيستا. اقسم بالله الا 5 ثواني 70 كيلومتر ولا كيتمشى العود. انا ديما كنركب الماط عارف السرعة بالعينين ديالي والله حتى غادي بينا 70 كيلومتر في مده قصيرة. مده قصيرة مع طلع مع البيستا مع ولا كيتمشى العود تبارك الله 70 كيلومتر في الساعة. ملي كندير اش هو هادشي هذاك الشيء صحيح يا صافي. وصلنا لواحد البلاصة وقف بينا حيتاش سميتو ما عاودتش لكم واحد اللقطة قبل ما نوصلوا كاع لل chantier. هبط بينا في واحد البلاصة تما في الغابة مخالطين هما تا هما الغابة فيها واحد البلاصة مديوره هما داروها كيخرج منها الماء كيعمروا القراعي. قال لي اجي معايا قال لي اجي معايا هبط من قلت له زيد. بقيت تبعتو قال لي يلاه هكاك عمر القراعي كيهضر معايا بالبلغاريه سميتو. بديت كنقول له يا زيد قال لي my friend my friend my friend زيد بقينا غاديين ورنا نطلعوا لتما. مشينا نتاسع البلاصة صرنا نجلسوا واحد البلاصة قال لنا الله ريحوا هنا نتسناو. بدا كيهضروا فاش وصلنا لواحد البلاصة بعدنا قربنا l'autoroute بداو كيهضروا مع الحراك. قال لهم ها النقطة فين غادي ديو ليها الدراري. عطاوهم النقطة فاش غيحطونا حنا صافي. بداو هذاك بدا كيقول لي صور، بدا كيقول لي صور ليا. صورت ليه شي فيديوهات في البلاصة كيقول لي هذاك طفي التليفون ما تصورش، كيبغيوش يتصوروا. بقيت كنتصور معاهم تصاوروا صورت تصاور ماشي مشكل وكاين فيديوهات لا. بدا كنتصور معاهم كذا من فوق كدير فيديو كيقول لك لا لا. بداو كيتصوروا معنا حتى هما بداو كيديروا معنا التصاور. بداو كنديروا ها كنتصوروا غاديين زايد ذكريات كنريحوا كنضحكوا تصاور كاملين مشاو صح. عندي فيديو القطع، عندي القطع ديال الكرارساك فيديو القطع صيفط لها. تحياتي لفهد احسن تسليمه. dédicace خويا فهد dédicace خويا فهد محمد الرباطي. تاريخ 17/2023 شهر 7. داكشي علاش بقى حيت صيفط لها. المهم دازت شي 10 دقائق بقينا جالسين تما كيفو عطاو للعاود ياكل. حنا نتمشاو عاوتاني، تمشينا عاوتاني في واحد الغابة كنمشاو بشوية يعني صافي زالت القصة ديال الكرارس هنايا. لا بلاد الكرارس نيت مازال مشينا عاوتاني وحنا نوصلوا لواحد الغابة فيها الجبال هكا. بدات كتبان لينا واحد ال village واحد l'autoroute. ما بغاوش يتمشاو بالعودان في ال village حيت شكون كيتمشى بالعود في الليل فهمني. غادي برجلي ندوزونا هما مخالطين ندوزونا من وسط ال village جنب ال village حيت تما وسط ال village غادي في جنب ال village دوزونا وصلنا لواحد l'autoroute. l'autoroute فاش غنتحملو بقينا تسرحوا في الارض. تسرحنا هكا هما قالوا لي غتقطع انت من تحت القنطرة وحنا غنقطعو من الفوق. انا فهمت ال plan في البلاصة، هذوك اللي غاديين معايا ما فهموش. وانا مع وصل تمايا وانا نتنو بديت كندير هكا ونتمشى. بديت كنتمشى وهما بداو يدخلوا الدراري قال لي انت كاين. قال لي واحد داك الضيف قال لي انت كاين. مع فهمت ال plan كيفاش داير في البلاصة. مع قطعنا ديك الجهة ديك الطريق هما قطعوا من الفوق. سبقتهم انا يقطع هما يقطعوا من الفوق وجاو عندي. قال لي غتسنى هنايا صافي. هذه هي النقطة اللي درنا معاه. انا فاش كنا مسرحين قبل ما نقطعوا l'autoroute، كنا مسرحين في واحد البلاصة ناعسين فيها، والله الا داني النعاس بديت غنشخار. ولا العيال صح. اقسم بالله وفي اخر انا قال يلا راه نقطعوا، هي قالت لي شنو قطعنا، انا ريحت هكا ديك الوقيته كاملة اللي بقيت حدا l'autoroute بقيت كنتكونيكتا اش كيدايرين الطوموبيلات، كي داير الشكل ديال الطوموبيل، كي داير اللون ديال الطوموبيل، شحال من طوموبيل، امتى غتجي الطوموبيل كدا، شحال من ثانية. صيفط لي النقطة ديالك بال minute، صيفط لي النقطة بال minute باش تكون قريبه بالضبط. جاو وقفوا، طلعت هكا l'autoroute درت هاك، بانوا لي الطوموبيلات، قلت للدراري هموا وحق الرب الا قال لك عاوتاني عاوتاني بحال داكشي ديال الغزوات. يلا باغراق طلعوا الطومونطاو في الكوف مع طلعت انا الطوموبيل، دابا الغالي كيقول لي هبط راسك وانا نديرها كنبغي نجبد التليفون باش نصور هذاك زعما التحميله، قال لي صور ليا ودير لي dédicace من وسط الطوموبيل. واش من dédicace خلاك البلغاري يطلع راسك يقول dédicace الدراري. المهم الاخوان تقطع عاوتاني التصوير. المهم بقى عليا قال لي دير لي dédicace، والبلغاري بقى عليا هبط راسك، وانا خصني نجبد التليفون ونبدا نصور ال dédicace الاخر. ال dédicace ضروري في التحميله. بقيت على هذاك اللي حدايا قول اصاحبي dédicace، ولي كندير ليه هكا dédicace تحميله التاريخ، وكنعطيه التاريخ شهر 7 كذا و20 شهر كذا 2023. نفرات فهد نحو الطريق إلى صوفيا، نفرات فهد نحو الطريق إلى صوفيا، سيارتين جاهزين إلى صوفيا الآن الحمد لله. تاريخ 18 شهر 7 2023. نفرات فهد كلهم هون الحمد لله، كل شيء تمام. السيارة غادية نحو صوفيا إن شاء الله، اللهم يسر يا رب. كنصور قال لي هذاك بقى لي هذاك اللي غير sit down down sit down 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 no no no، قال لي ايه كدير هكا، كيقول لي وقع ربي بقينا مستوقين عرفتي في مخشيين والله الا ما بين الكراسة هذوك اللي اللور اللي في الكوف. قال لي انتم اللي بغات ليكم، قلت لي اقسم بالله ما تقول راه لا شتينا كيفاش دايرين ومبجوغين وهذوك اللي اللور والله الا مفسحين. حنا بقينا مبجوغين ما بين الكراسة صاحبي، هذا الكرسي ما خصكش تجلس عليه، وهذا الكرسي ديال الشيفور مخشين بينات الكراسة ودايرينها، وقطع عليها الدم في الرجليه والتالي. واحد الوقيته بغيت نسرح رجليا، المهم سرحنا رجلينا وتنفسنا في واحد البلاصة. فاش وصلنا الدخلة ديال صوفيا بقى عليه صافي غيبان، غير ديك الساعة غيبان بنا هكا. بديت كنصور صوفيا، كنصور الفيديوهات صوفيا مهيبة شوية، كنصور كذا انا نصيفط لها هذاك اللي في تركيا اللي صافي راه تحملنا، هما يحولوا لنا الطوموبيلات، هزونا في طوموبيل اخرى واحد الكرفان، عرفتي واحد الكرفان كيدير ناضي داكشي طرا داكشي ديال ميريكان، ناضي داكشي واحد الطوموبيل واعرة بحال داكشي ديال المافيات في ميريكان، اقسم بالله داكشي راهما خطر ناضيه الطوموبيل. صافي دخلنا ليها داونا للسكن حنا 4 وهذوك الاخرين جاوهم في طوموبيل اخرى. المهم داونا للخربه، الخربه في التحت فيها واحد الكلب قداش، والخربه فيها الكراج داكشي مستف، ما كتقولش خربه، الدار كتقول دار، ولكن في ال Maps خربه من في لتحت مقادينو الفوق مهجور، وكيبان لك داكشي بلي انه كان ساكن فيه شي واحد الشارف. لقيت فيه انا الكادر ديال السنان ديال واحد الشارف في الطواليط، لقينا الحوايج ديال داك الشارف، كان خدام هذا شي كزار واقيلا، لقينا الطابليات ديالو في الماريو ديالو، لقينا داكشي قديم، لقينا الطوبات تما الازبال، لقينا داكشي مشتت. Harrag, ça reste toujours une mentalité, mon frère. Ok? Dans nos esprits, dans nos têtes. Bon courage, Inch'Allah, les frères. Allez, G. Amin. وحنا وصلنا عاوتاني ديبانينا تما عاوتاني الحوايج في ذاك الماريو، ديبانيني جا كيديباني تما. المهم والله العظيم الا زيد انا حوايج اللي خلاهم الحراقه صبنتهم مزيان ولبستهم حوايج ديال الحراقه. المهم 3 ايام اللي بقينا تما، وداك اللي كان عنده في السكن شي كيهزك، والله الا كيخدموا بزاف في هاد التسليمة هادي، شي كيهزك، شي كيسميتو، شي كيديك للسكن، شي كيجي كيهضر معاك، شي كيجيب لك الماكلة. المهم هذا كان كيهضر ب l'anglais وكان شاب شوية كتكون، وتصورت معاه تصور، والله الا عندي في واحد التليفون مهرسه ليه الشاشة، اقسم بالله الا باقي عندي التصاور، وتصورت معاه وكنت عزيز عليه. قال لي انت خصك تخدم معايا، انت my friend، كنهضر معاه ديما. فاش راه دخلت قلت ليه فين هي الكوزينة، قلت ليه، قال لي ان يوريلا، باغي يضحك، قال لي واحد الشيء غنجيب لكم ماكله ناضيه، داك الشيء ناضي هو هذا. قال لي واش كتاكلوا الدجاج؟ قلت ليه اه. قال لي صافي دابا غنجيب لكم الماكله. مشى جاب لينا دوك الشاورمات كبار ديال بلغاريا، ترى 2 كيلو في الشاورما، قرعه ديال المراضه، البيموات. المهم طلع فينا الدجاج والمايونيز والجبن والمسائل. المهم طالو والله الا طلاو فينا والله، كيجيو غير بالكيلوات باش كيجيو. المهم كلينا ديك 3 ايام مزيان، ولكن الغد ليه فاش كلينا داك النهار، كلينا شربنا دوشنا ريحنا واحد شويه، هو يقول لي هذاك ارى لي dédicace. قلت ليه ها هو dédicace، انا نصور ليه ال dédicace، ها هو ال dédicace تشوفوا. السلام عليكم. نفرات فهد أبو عمر محمد المغربي في صوفيا في تاريخ 18 2023 7 شهر 7. dédicace خويا فهد أبو عمر. dédicace خويا فهد خويا عمر، dédicace محمد المغربي، 18 شهر 7 2023. dédicace ليك خويا محمد المغربي وفهد الجزائري. dédicace خويا فهد، تحياتي. dédicace خويا فهد وعمر المغربي. محمد المغربي، فهد أبو عمر. dédicace خويا فهد ابو عمر، تحياتي محمد المغربي. كل شيء تمام. dédicace خويا محمد خويا فهد، احسن تعامل. تحياتي. أحسن تعامل، تمام. في صوفيا تاريخ 18 شهر 7 2023. اللهم يسر ولا تعسر. المهم الاخوان، من بعد ال dédicace نعسنا بلا نضحكاو، نعسنا نغديو. عرفتي كنطلب من واحد الشرجم تما، طرا شي بلغاريين قداش، طرا البلغاريين قداش، وعندهم اصاحبي البنيه الجسمانيه ودا هذا. عرفتي هذاك اللي تصورت معاه انايا، اقسم بالله الا راسو هنا، انا كندير فيه ها، وهذاك اللي معاه حتى هو كبير في العمر، ها طوال طوال وقداش تبارك الله. كنطلع غير في الزنقه كيبان، وعندهم الدريات الصغار زوينات وعندهم الشعر زوين، فين يبانوا لهاد النابوليتان. اقسم بالله الا عندهم بلغاريا، عندهم الغجر، عندهم الجمال، ولكن البلاد ديالهم حتى هي فقيره شويه. المهم الاخوان، كان قال لي واحد الشرجم كاين على برا، قال لي هذاك ما خصكمش تبانوا فيه. كيمشيو بالليل الدراري تما كيهضروا ليا في التليفون مع الدار ديالهم. انا فرحت وداك الشيء، حتى انا هضرت مع الدار ديالنا وصيفط لهم التصاور وقلت لهم صافي وصلت لصوفيا كذا. فرحت مع سميتو. وواحد شويه نعسنا، الغد ليه قال لي الفلوس. قلت له صافي ناضي كناضي، دابا يصيفطوا لك الدراري. قلت لهم واش كاينين الفلوس واجده الدراري؟ قال لي فاش غنصيفطوا. المهم داكشي تريقل، صيفطوا الفلوس، واخا كيكونوا شي مشاكل في دوك الفلوس في الارسال، كيكونوا بزاف ديال المشاكل، ما كيبغيوش يتصيفطوا، كيترون داكشي، شي ما كيفهمش اش كتقول ليه، شي خصو الترجمه باش تهضر معاه. كل واحد خاصك تمشي مع هربة. قد العقليه. المهم الاخوان، صافي داكشي تريقل. قال لي هذاك البلغاري، قال لي غتمشي وتخرجوا، قال لي انت خصك تخدم معاه، قال لي بغيت تبقى في بلغاريا تخدم معاه. عجبتو والله الا عجبتو، عرفني كاين، شافك بنادم كيشوف كيعرفك. قال لي خصك تخدم معاه، انت بغيتك تخدم معايا. قال لي كتسوق؟ قلت ليه كنسوق، اقسم بالله. قال لي غتخدم معايا؟ قلت ليه يا ودي كنشوف تعيد فيها الحبس كبير بالنسبه ليا. قلت ليه يا ودي لا. وكان واقيلا كان غادي يدير معايا مزيان، غيشوف لي شي طريقه يخرج لي الاقامه تما، فهمتي. قال لي تخدم معاه، اقسم بالله الا قالها لي والله. صافي قلت ليه صافي ناضي، شديت النمره ديالو كذا. قلت له ودي غنخرج انا للغابه، قلت ليه خاصني سبرديله. مشى في البلاصه شرا سبرديله جديده، بدا كيصور ليا من سميتو من البلاصه فاش مشى يشريها. قال لي واش هادي واش هذيك؟ قلت ليه جيبها اللي جبتي. قال لي شحال كتلبس؟ قلت ليه 40. صافي جابها، لبست السبرديله جاتني ناضيه. الحوايج كما قلت لكم راه صبنتهم، لبست الحوايج. قال لي غتخرجوا في هذه العشيه. واحد شويه قال لي دابا دابا، قال لي دابا كاينين لتحت، يلاه دابا دابا خرجوا. جابوا عاوتاني الماكله وجابوا عاوتاني الدجاج وداكشي. قال لي لا يلاه خرجوا، راه الماكله كاينه في الطوموبيل. جابوا الماكله حطوها في الطوموبيل، غاديين بينا للحدود. حطونا من بعد الحدود ب 17 كيلومتر. الحدود ديال صربيا. صربيا. حطونا في بلغاريا والحدود ديال صربيا بعيده ب 17 كيلومتر، ال grillage ديال بلغاريا بعيده ب 17 كيلومتر. واش قلت لهم الدراري؟ قلت لهم نتخباو. حطونا في واحد البلاصه، قلت لهم نتخباو. قال لي لا هذاك ما نقدرش نزيدو بكم، كاين المخزن في الطريق. حطونا ومشينا دخلنا لواحد البلاصه وتخبينا تما، ما عندي لا نقاط لا والو. صافي قلت له هذاك thank you my friend، why you put it me here، it's very far away، I want. المهم صافي هضرت معاه، قال لي اودي راه ما يمكنش، راه كاين بوليس، قال لي بوليس دير كذا. المهم صافي ما السيد ما عنده ما يدير ليا، حيت اصلا ماشي هو الخطاف، هو كيتكلف بك غير في السكن وفي الماكله. اه في الماكله. ماشي هو الخطاف، هو كيشوف الخطافه الاخرين. المهم صافي وانا نريح، ريحت بالدراري تما، روبوزيت بيهم باش يطيح ال bâche. عرفتي كون روبوزيتش بهم تما كنت حنا رجعنا لتركيا، روبوزيت بهم تمايا. المهم هنا كتبدا عاوتاني المغامرة ديال خصني نبوانتي النقاط، وهضرت مع الدراري قال لي صافي خص تما راه مزيانه، حضيك يكون رد البال مع واحد البلاصة كاينه تمايا يقدر طيح، رد البال مع هنا كدا، خصك تريح تمايا، وعندنا الماكلة خص كتعطي الريحة خصني ما ناكلهاش في ديك الوقيته، وحنا غنبقاو تما حتى العشية. المهم شي حوايج خصني نعاودهم وغنعاودهم في الجزء الثاني من هذه القصة، الدخول ديالنا لصربيا، الرحلة اللي غادي نديباريها عاوتاني من صوفيا لصربيا. هنايا دابا كتسالي القصة ديالنا من تركيا لصوفيا، وان شاء الله من صوفيا لبيروت، بيروت ال camp ديال بيروت كتبدا عاوتاني واحد المغامرة وشي معلومات في بيروت الهربه. والله ما كندير لكم زعما كنقول لكم باش ندير التشويق، لا غنقول لك هادشي باش تشوف لا مشيتي لتما تعرف اش كيتبعك، تعرف شنو خصك دير، خصك تحلب من عندي. هادشي ما كيعاودوش في واحد في يوتيوب، هادشي ديال الكامبات ما كيقولوش شي واحد في يوتيوب. هادشي اللي غنعاود لك غنعاودو لك لله في سبيل الله. وحتى انا راه الا جاب الله بدي تمشي لتما والله الا نوقف معاك. تحياتي. صباح الخير خويا محمد المغربي من camp ديال صربيا. تحياتي خويا محمد الرجولة. الدراري هما فين جالسين، الدراري الاخرين خويا لداخل. اللهم يسر ولا تعسر. الله الدراري كنتمنى تعجبكم القصة ديال الاخ عماد. يعني القصة ديال بلغاريا سالات. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضر لكم على الجزء، يعني ما عرفت الجزء الرابع هذا ولا القصة ديالي انا في بلغاريا سالات، ولكن المعلومات على بلغاريا ما غاديش يساوليو، وان شاء الله يعاود لكم بسيط حتى هو القصة ديالي. يعني تتسنى كاع القصة ديالك الفيديو تشوفوا ديما صبر. شوف اخويا صبر، تفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر. السلام عليكم. فيما درتي طق راق راق راك زقلتي شي لعيبة ما خاصكش، يعني راه ما خاصكش تزقل حتى شي لقطة. هادشي اللي كاين الدراري. الله يسهل عليكم. زعما سير لا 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 قدت على الغابة، لا لا قدت كاين صافي غلبتيني صافي. ماضي او غارداك كاويو انا جناش كديشي مناج vedi che bella bella. هادشي اللي كان الدراري، الله يسهل عليكم والسلام عليكم. هادشي اللي كان الاخوان. الفيديو فيه عاوتاني 40 minutes اقسم بالله. ما عرفت اخويا ما كتبغيش هاد 40 دقيقة تخرج ليا من القصة ديالي انا، ولكن راه التشويقه صاحبي راه كتعاود داكشي بلا détail بوعي بلا détail، واخا كنقز شوية شوية mais ناضي ماشي مشكل. يلا الاخوان شكرا، تحياتي لكم اللي تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، كنشكروا بزاف. المهم الدراري ديروا abonner، شي تعليق زوين، تعليق تحفيزي، اي سؤال مرحبا. والله الا مرحبا. شوف دخلوا عندي الانستغرام، صيفطوا لي message غنجاوبكم. اي واحد غنعطيه المدة الكافيه باش يفهم. انا عارف بانه شي ناس كيجيهم داكشي في شكل، كيتخيلوا بواحد الطريقة وبواحد الصورة. داكشي علاش انا كنحاول نعطي البنادم ال maximum ديال المعلومات على داكشي باش نبسط ليه الامر، فهمتيني؟ غتمشي تما اش كاين اش كاين. السلام عليكم وتحياتي، خاصة الناس اللي ما عمرهم خرجوا برا ديال المغرب ولا برا ديال البلاد ديالهم. حتى الجزائرية تفرجوا فيا، تفرج فيا بنادم مختلف، mais لا جاب الله خرجتي من المغرب غتعرف ال système ديال الدول الاخرين كيفاش داير وغتكون مولف بالسفر. لا جاب الله ما عمرك خرجتي من الدولة ديالك غيجيك داكشي في شكل وغادي تشوف عاوتاني شي هايد اخر. بحال الا جاب الله انا مثلا كنت كنقرا مثلا في الابتدائي ومشيت لل collège كنلقى بزاف ديال الاقسام وبزاف ديال الناس و l'emploi عندي خصني نحفظو، ماشي بحال تما كتمشي في الصباح عندك قسم واحد ولا جاب الله طلع ال level ديالك الثالث كتلقى جوج اقسام، ماشي بزاف ديال الاقسام وبزاف بحال هكاك دايرة. دابا الا خرجتي من المغرب ومشيتي لتركيا غتلقى بزاف ديال الحوايج. تحياتي peace and love، واللي بغاو يخدموا في تركيا كاينين الخدمة ديما كنقولها لكم. هادشي اللي كاين. ابو عماد الله يسهل عليكم والسلام عليكم.